كيقول السؤال: هل يمكن التكلم بالهاتف عبر السماعات أثناء السياقة؟ في هذه الحالة ما يمكنش ليا. ديما باش كيقول لك هل يمكن التكلم بالهاتف عبر السماعة أثناء السياقة، يعني كيعطي الرأي ديالك انت، يعني كتسناك انت الرأي ديالك شنو غتقول. بالنسبة للرأي ديالك فراه ما يمكنش. علاش؟ حيت السماعات او التكلم بالهاتف بصفة عامة كيأثر عليك وما كيخلي التركيز ديالك مشتت، فهمتي؟ ولكن قانونيا مسموح بهذه الحالة هذه، قانونيا مسموح لك انك تسوق بالسماعات. المهم بالنسبة للمخالفة اللي كاينة، امساك بالهاتف او التكلم بالهاتف فكتعتبر مخالفة من الدرجة الثانية ويتم سحب نقطة واحدة، ولكن في هذه الحالة مسموح بها، في هذه الحالة اللي عندنا دابا.